عم يزعوكي؟ كثير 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 كثير. قديش يعني؟ قد ما بدك فيفو. ايه قومي اعملي لي قهوة. حركي حاجة تدللي، تمشي لي نقوزة. احكي لي لشو؟ عن شو؟ عن الشقة، كبيرة ولا صغيرة؟ فكرتك بدك تقلي وين كنتي؟ وين رحتي؟ من وين اجيتي؟ عند مين كنتي؟ كنتي انتي اخت رجال ما بينخاف عليكي. ها خلصينا غزالة، احكي لي الشقة كبيرة ولا صغيرة؟ لا كبيرة. يعني بتسعنا كلياتنا؟ شو كلياتنا كلياتنا؟ أنا اشتغلت حتى أستقل. إيه معك حق، بسكن أنا وياكي لحالنا وكل كم يوم بطل لهون. لا أنا اشتغلت حتى أسكن فيها لحالي. شلون لحالك؟ عمرك شفتي وحدة ساكنة بمحل وجوزها بمحل؟ اسمعوا على السمعة. طلقني. ها ها، انت هذا اللي شاغل بالك. بقول لك وراح ضل اقول لك، ما راح تحلمي بفرنك مأخر. المأخر مسامحتك ما بدي اياه. شو كرم الاخلاق ها؟ ماني بحاجتك. شو الظاهر وقعنتي لك على شي واحد اجدب؟ احسن منك. ايه اشتراكي بمصرياته ما هيك يا عيب الشو. اشتراني باعني ما بتفرق معي، المهم حيأمن لي حياة مثل العالم والناس. بالك عايشة مثل العالم مو؟ إذا لسه عم ترفعي صوتك بوشي ببخص عينك. ولي؟ قديش بتدفعي لحتى طلع؟ قديش بدها؟ كثير. قديش يعني؟ كثير كثير. يعني قديش؟ 500,000. 500 صرماية. طيب حط الرقم اللي على كيفك. بتسوى 10,000. اها 10,000 ماشي، بنزل لك مبلغ للنص 250,000. شو قلتي؟ إيه ما حتحلم مني ولا بفرنك. اسكتي لي. ما عاد محمود، مين محمود؟ ما عاد لك طلع على الكازينو من بعد اليوم، فهمتي ولا لا؟ وإذا بتشوفي تفتح برات بيت بدي فيها. محمود محمود عم تهدني. مين محمود؟ مين دياب؟ مين محمود؟ وينك مالتك انت يا عمو؟ شو بدكم؟ قولوا لي ردي لك شبه لك ليش ساكتة؟ انغغي انغغي، احكي لها شو بدها؟ شو سمعنا ما بدك تطلق؟ اها مشان هيك جاي. وانت ليش عم تبحلق؟ سند على الحيط. كبرانة لك قطة. شو عضلات بوشك على الحيط. يلا احمل الالواح تبعاتك وتقلعوا من هون. لا هيك ناوي تأذي حالك انت، سقفولي لشو؟ لعمة شلون قلبها هي؟ لا تبوظ هيك، ارجع لورا، لك ثاني شلون متلي ارجع وانت الك.